اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله.
اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله.